كنسمع اغلبية النواب ولا رؤساء الفرق حتى واحد ما كيجبد هذا الاسترجاع. راه 17 مليار درهم راه ما ساهلاش. 17 مليار درهم، ما كانش عندكم فكرة على 17 مليار درهم شنو نديروا بها؟ نفقين تحت التيشكا، نفقين تحت التيشكا، train الرشيديه ولا الحسيمه يوصل ب 17 مليار درهم، 17 مستشفى جامعي هي 17 مليار درهم، 6000 مركز ثقافي، وفي التعليم اللي هي اولوية الاولويات 2000 مدرسه جماعاتيه، توظيف ما يكفي من المدرسين، توفير سكن وظيفي لجميع المدرسين في المغرب في القرى، نقل مدرسي بالمجان لكل التلاميذ وكل الطلبة المغاربة، حاسوب لكل تلميذ وطالب في المغرب، منحه ب 1700 درهم لكل طالب في المغرب ب 17 مليار درهم، 17 مليار درهم. ولكن اليوم كاين اهم من التعليم. تقول لي كيفاش عمر كتقول التعليم هو الاول؟ كاين اهم، كاين المصالحة الوطنية، كاين المصالحة، الانفراج. راه محتاجين انفراج. أبارك ما تكونوا عدميين، ما تكونوش عدميين، راه خصنا انفراج في هذه البلاد، ما تكونوش عدميين. شكرا. شكرا. بسرعة، انا معك السيد وزير الدوله، هي حنا راه ماشي شي حاجة اخرى، ولكن.